روان حياتي شلونك؟ الحمد لله. okay استاذ، دقيقة هاي دقيقة. ها استاذ، نغير المكان؟ ترى مكاننا زين يعني. ها؟ مكاننا زين. بابا احنا بكيفنا، غير كيف المخرج، غير كيف المخرج. يلا يلا تمام. كلش تمام أستاذ. غثيثة كلش. نغير الشفقة؟ شفقة؟ بس لا بس يعني شفقة حلوة عليه. لا تسمع كلامه. بالشفقة. شفقة ترى حلوة. عزيزي ما حتطلعك بشكل حلو مرتب. هاي بالشفقة. الشفقة حلوة. استاذ كبير ما يفيدنا، كبير خلينا نجيب شباب احسن. لا شنو كبير؟ ترى زين يعني. كبير ليش؟ كلش غثيث كلش. نجيب شباب مو افضل؟ ترى كلش غثيث. هو مشيب. هو مشيب شنو؟ اول مشيب شنو؟ استاذ وشكله مو طلع بالكاميرا. ترى يعني وايد جاوزت عليه، يعني هو ساكت لك ومحترمك واخلاقه عالية. بس عزيزي يعني انا عندي مخرج قاعد يعطيني رسالة وجاي يسوي الرسالة مالته. بس اقرب صفح، اقرب صفح، بس اقرب صفح، اي ساعة اقرب صفح. ارجع يمنى. okay صار، ارجع لي ورا، ارجع لي ورا. ايش بيها البنية؟ انت اعلامي ما يصير هيك. بس دقيقة حبيبي، ايش بيها البنية؟ البنية نطلعها؟ okay بس اطلع، خلي تطلع. شنو استاذ يعني ما يصير هيك، هواية تجاوز. بس خلي تطلع البنية، يقول شكلها صغير ولا مو مال تطلع بالقناة. بس مرخص لك. لا دقيقة لا انتظر عزيزي انتظر. 15 سنة صغيرة شنو؟ عفوا لا مري. لا بس لا تدفع، لا تدفع. بس هو غثيث ويتجاوز كلش يتجاوز. okay استاذ. ادري انت اعلامي لو شنو؟ جاي تتعارك ويانا. لا استاذ. ساعة ما حلو ساعة حلو. okay. لا مري. لا انتظر، احنا اسفين بس هو غثيث شوي. راح نطلعك، راح نطلعك. شنو الطلعة؟ مو عيب؟ شنو الطلعة؟ يعني طفل قدامه صغيرون. شلون؟ ما تلعب علينا، هي لصنا ولا مصلحة؟ okay استاذ. بس لا تدفع، لا تدفع. لا رايحين. لا انتظر اسفين. بس هو اي استاذ يقول بس خلينا نزع الشفقة. تمام ها عيني، ويقمص ثلاث مرات، ثلاث مرات يقمص؟ اقمص ادري قرد اقمص. لا حشاك لا. وانا هاي لا هيك والله لا. استاذ يا انت صدق تحكي؟ عمد روح اقمص. لا بس انتظر ويانا، بس اعصابك شوية. مصطفى انت هواي جاوزت عليه وهواي انت ما عندك اخلاق، وكنت ويانا بفقره وتيبي وطن واسفين. انا هواية طبعا انا ما عندي علم هذا المقلب، وجدا اعتذر منك واعتذر منك. لا اسف زين انت هديت الاخر لحظة. جدا اسف، بس برنامج جميل وحلو واستمروا على. شنو كان مباشر تضجتي؟ ايه تضجتي. انا حريص على ابوها. اي والله شنو مقمص ست مرات قدامكم؟ مقمص ست مرات على ابوها، وانا تفاجئت من ايه ساعة كبير وساعة زعل كاسكيته زعل قمص. الله يسلمك. ربحت جائزة ويانا. تمام ها عيني. بس الجائزة جائزة مقلب ولا مو مقلب؟ لا مو مقلب، لا جائزة. شكرا. ربحت جائزة من قناة WTV. هذا شو حشبك؟ هذا عطر رجال ولا نساء؟ نساء لا الها. غني تعرفون غني؟ لا ما اعرف. صمون 10,000. يلا غني صمون 10,000. انا ما اعرف، بنتي تعرف. يلا صمون 10,000، صمون 10,000، الزمزرة حتى لو عرب. سوي. حلوة. علي الله تركنا عمي علي. تحياتنا كامل. الله يخليك. شكرا لكم. مع السلامة. اعزائي المشاهدين، بعد نتواصل وياكم.